السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاهدين الكرام، أهلا بكم على قناتكم الخاصة الفكر والنظر. أنا أخوكم محمد صبغة الله، الطالب في الجامعة الرحمانية بمدينة منجيل. هيا بنا إلى موجز الأخبار بدون التأخير. أردوغان: نعمل لوقف إطلاق النار بغزة وعلى الطرفين تبادل الأسرى. هنية يبحث مع مدير المخابرات المصرية التطورات في غزة. بايدن يعلن عن هدن يومية بغزة وإسرائيل تعتبرها إجراءات تكتيكية. ما الدول التي تدعم إسرائيل في حربها على غزة وتلك التي تدينها؟ الحرب على غزة مباشرة. شهداء بقصف إسرائيلي لمستشفيات غزة وتحذيرات من كارثة صحية. قال الرئيس التركي رجب طيب أردوغان اليوم الجمعة إنه يعمل على وقف إطلاق النار في غزة، مطالبا إسرائيل وحركة المقاومة الإسلامية أي حماس بإبرام صفقة تبادل الأسرى. وجاء في تصريحات للرئيس التركي: هدفنا ضمان وقف إطلاق النار في غزة ونقوم بجميع الخطوات اللازمة لذلك. ومنذ 7 أكتوبر الماضي تشن إسرائيل عدوانا على غزة أدى حتى الحين لسقوط أزيد من 11,000 شهيد وتدمير البنى التحتية وتهجير معظم السكان. وقال أردوغان إن بلاده تخطط بدقة للخطوات التي ستقوم بها عقب وقف إطلاق النار. وأضاف: نطور معادلات لتأسيس سلام مستدام. قالت حركة المقاومة الإسلامية أي حماس إن رئيس مكتبها السياسي في الداخل إسماعيل هنية التقى رئيس جهاز المخابرات العامة المصرية عباس كامل وتباحث بشأن الأوضاع الراهنة في قطاع غزة. وكانت حماس قد أعلنت أمس الخميس عن وصول وفد من الحركة إلى مصر ضم مسؤولين كبارا، بينهم رئيس المكتب السياسي في الخارج خالد مشعل وعضو المكتب السياسي خليل الحية، إضافة إلى هنية. وهذه الزيارة هي الأولى التي يجريها هنية إلى مصر منذ اندلاع الحرب الإسرائيلية على قطاع غزة في 7 أكتوبر الماضي. أعلن الرئيس الأمريكي جو بايدن الخميس أن إسرائيل فقط على هدنة إنسانية في غزة إثر ضغوط مارستها الولايات المتحدة، في وقت شدد فيه رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو على أنه لن يكون هناك وقف لإطلاق النار في غزة دون الإفراج عن الأسرى الإسرائيليين. وقال بايدن إنها خطوة في الاتجاه الصحيح، من شأنها مساعدة المدنيين على الفرار من القتال وإدخال مزيد من المساعدات إلى المناطق المتضررة. مع ارتفاع عدد القتلى الفلسطينيين وتدهور الأوضاع في قطاع غزة، أدى الهجوم الإسرائيلي على غزة إلى انقسام حاد في الرأي العام الدولي. كانت العديد من الدول الداعمة لإسرائيل في البداية في أعقاب هجوم حماس في 7 أكتوبر الماضي من منطلق حق إسرائيل في الدفاع عن نفسها، لكن الغارات الجوية الإسرائيلية على غزة والهجوم البري للقضاء على حماس أثار انتقادات واسعة النطاق. ويبدو أن بعض الدول قد عدلت مواقفها من الحرب على غزة مباشرة. شهداء بقصف إسرائيلي لمستشفيات غزة والتحذيرات من كارثة صحية. في اليوم 35 من الحرب على قطاع غزة يستمر القصف الإسرائيلي المكثف على مواقع عدة في قطاع غزة، أبرزها المستشفيات، حيث أفاد مراسل الجزيرة بوقوع شهداء وجرحى في غارات إسرائيلية استهدفت مبنى العيادات في مجمع الشفاء الطبي. أخيرا واعفوني عن أخطائي وأشكركم شكرا جزيلا.